إذا السلام عليكم. دونك كيما شفنا ليكواسيون ديال شرودنجر قلنا كتوصف ليا لو موفمون في ليسباس وفي لو طون ديال لوند كيما اللي هضرنا عليها قلنا اسوسيي لا بارتيكول. نهضروا على لوكال لو بلو سامبل ديال لي بارتيكول غير باش نزيدو نسهلو اولا نبسطو المعادله ديال شرودنجر. بسطنا الحاجه الاولى اللي بسطنا قلنا خدينا اون ديمونسيون يعني خدينا غير اكس ما خدينا سويفون ايكغيك و زيتا باش منزيدوش نعقدو ليكواسيون. الحاله الثانيه باش نجيو نبسطو غادي نحاولو نحيدو هاد لو في اكس اللي عندي هنايا، وهذا هو لوكا ديال واحد لا بارتيكول اللي هي بوحدها يعني ليبر. دونك هاد في اكس غير باش تكون عارف هاد في اكس كتكون عندها علاقه بلي زانتيراكسيون ديال واحد لا بارتيكول مثلا مع لي زوتر بارتيكول. الا جيتي واحد لا بارتيكول عزلتيها بوحدها هادوك لي زانتيراكسيون ما غاديش يبقاو، دونك في ايكال زيرو. دونك كتبقى لي ليكواسيون هي هادي، وهاد الحاله هادي كنسميها اون بارتيكول اللي هي ليبر. و اون بارتيكول ليبر لينيرجي توتال ديالها كتكون سي اون انرجي اللي هي بيرمون سينيتيك، يعني E est égal à EC plus normalement كتكون E est égal à EC plus V plus V est égal à 0, donc E est égal à EC donc est égal à P carré sur 2M. donc l'équation Schrödinger dépendant du temps غتكون هي هذه. دونك من هاد ليكواسيون خصني نحدد شنو هو المجهول اللي عندي هنايا هو البسي. خصني نحدد هاد البسي هذا. هاد لوند ولا هاد الشكل ديال هاد ليكواسيون هادي ديجا كنعرفوه في الاخر. دونك هادي راه كتشبه بزاف ليكواسيون بالنسبه لك نتوما قريتوها ولا شفتوها، كتشبه بزاف ليكواسيون ديال جوزيف فوريي اولا ديال فوريي بور لا شالور اولا ترونسبور ديال شالور بور لا شالور. هاد ليكواسيون ديال لا شالور تقريبا كتشبه بزاف حيت هي ليكواسيون اللي كتجمع ليا مثلا لو طون مع ليسباس، يعني لا ديريفي او كاري ديال ليسباس بواحد الفاكتور كا هنايا. اوكي دونك هذه كتشبه. الفرق ما بين ليكواسيون ديال فوريي اللي طبقها على شالور و ليكواسيون ديال شرودنجر هي ليكواسيون ديال شرودنجر كما كتلاحظوا هنايا كاين واحد الاي هنايا اللي هو عدد تخيلي، يعني ليكواسيون كاينه في السي اولا كتعيش في السي حيت بسي قلنا راه سي عدد تخيلي. هنا ليكواسيون ديال فوريي ما كايناش كاع اي، كاين غير شي حاجه اللي هي غيال، علاش حيت كتوصف شي حاجه اللي هي غيال اللي هي لا شالور. ما بين لي سوليسيون ديال ليكواسيون كما قلت لكم هاد ليكواسيون ديجا كنعرفوها في الرياضيات، كنعرفوا لي سوليسيون ديالها. ما بين لي سوليسيون هو هاد ا اكسبونسيال اي موان اي اوميغا تي موان كا اكس اللي هي كنعرفوها في ليكواسيون لي زوند بلان. دونك لي زوند بلان في الالكترومagnétisme دونك اللي كنتو قريتو لوبتيك اندرواتوار غادي تلقاو بان لا سوليسيون ديال لي زيكواسيون ديال ماكسويل ما بين لي سوليسيون كاينه هاد لي لوند بلان مونوكروماتيك او كنرمزو لها او بي ام. هاد لوند بلان الكترومagnétique كما قلت لكم لا فونكسيون ديالها اولا باش يمكن لي نوصفها كنوصفها بهاد لا فونكسيون هادي. اوميغا هي لامبولسيون، كا هو الاتجاه فين غاديه لوند اولا ماشي الفيكتور لو نومبر دوند كنسميو لو نومبر دوند. دونك هذه هي كنشد هاد ليكواسيون وكنلاحظ بان الا طبقتها في ليكواسيون شرودنجر كنلقى بانها سي سوليسيون. يمكن لك تفيريفيها هنايا، غتحسب ديريفي بارابور او طون ديال هاد التمشغيله هادي ديال هاد بسي دو بي، وتحسب ديريفي او كاري بارابور ا اكس او كاري وتحطو وتشوف واش سوليسيون ولا ماشي سوليسيون. كاين يعني شي حاجه سهله بزاف. غولاسيون دو بروي قلنا ديال غولاسيون ديال دو بروي. مي كما قلت لكم واش هاد لوند هادي الي اكسبتابل. ما تنساش بان باش تكون اول حاجه اولا لا كونديسيون الاولى باش تكون اون اوند دو ماتيير اولا اوند اكسبتابل باش توصف ليا لا ماتيير خصها تكون دو كاري سومابل اولا او موان نورماليزابل اولا كتساوي الموديل او كاري ديالها كيساوي واحد. الا ما كانش هكا كنقول بانها الا رجعتو للور سي با اون سوليسيون. فين هي نورماليزاسيون هي هادي. قلنا une fonction d'onde est toujours déterminée attachée ماشي هي هادي. on peut construire une fonction d'onde دونك خصها ضروري تكون دو كاري سومابل، يعني خص الانتيغرال ديالها او كاري كيساوي واحد العدد ما يكونش كيساوي لانفيني. الا كان كيساوي واحد دونك مزيانه، الا ما كانش كيساوي واحد انا كنردو نورماليزابل بهاد الطريقه هادي اللي قلت لكم هادي. اوكي دونك نرجع لهنا. دونك هادي دابا خصني دابا بينا بان هادي دونك باش حيت كاين اللي يبقى يسولني انا نحيدو علينا هادشي علاش قلت هادي بانها سي سوليسيون ديال ليكواسيون شرودنجر. الا حسبتي الديريفي ديال في بي بارابور او طون هاديك هي ا في موان اي بلس لو طون موان اي اوميغا. دونك انا عندي واحد موان اي اوميغا، دونك هادي راه نورمالمون هي موان اي اوميغا ا في ليكسبونونسيال ديال داكشي اللي هي موان اي اوميغا فوا في دو بي. متفقين على هادي؟ اوكي حيت علاش هادي راه هي في دو بي. حسبتي لا ديريفي او كاري
اولا لا ديريفي نبداو بارابور اكس نشوفو شحال كتساوي. لا ديريفي بارابور اكس تحسب الديريفي ديال هادي بارابور اكس. هنا السؤال الديريفي ديال هادشي بارابور اكس غتبقى لك واحد لا هذا كونستونط. هنا شنو غادي تاخد من هنا هادشي كامل تاخد منه غير ناقص اي في ناقص ك اللي هي اي كا. اوكي دونك تجيك هي اي كا فوا في دو بي. يمكن لك تفيريفيها تديتي عاوتاني زدتي لا ديريفي الثانيه حيت انا اللي كيهمني هو الديريفي او كاري ديال في دو بي. تجيك اي كا فوا اي كا اللي هي ناقص كا او كاري فوا في بي. ياك اي فوا اي هي ناقص واحد وكا في كا هي اوكا. دونك كنحاول نضرب هادشي. دونك كنشد هادي نضربها حيت عندي هنا واحد اي اش بار. دونك الا درت اي اش بار فوا الديريفي ديال في بي بارابور او طون تجيك هي اي فوا اي هي ناقص واحد مع الناقص هي الزائد اش بار اوميغا فوا في دو بي. اوكي وإلا شديت هاد الطرف الثاني وضربتو اش بار سور اي دونك حيت ليكواسيون فيها اي اش بار موان اش بار كاري على دوزيام. دونك نشد موان اش بار كاري على دوزيام غادي نضربها في الديريفي او كاري. دونك هادي غير طريقه باش نلقى الديريفي بارابور اكس او كاري ديال في باش نفيريفي واش سوليسيون ولا ماشي سوليسيون. دونك شنو تلقى هي اش بار كاري كا او كاري على دوزيام فوا في دو بي. دونك هذا خدمت بالطرف الاول وهنا خدمت بالطرف الثاني. باش تكون ليكواسيون صحيحه خص يكون الطرف الاول كيساوي الطرف الثاني. وانا كنعرف بان دابخي دو بروي بان بي ايت ايكال اش بار كا. دونك بي اللي هي اش بار كا دونك هنا يمكن لك تعتبر و او هي اش بار اوميغا. دونك هاد اش بار كاري نورمالمون يمكن لي نزيد نبسط هادي نقول هي بي او كاري على دوزيام فوا في دو بي. وشنو هي هادي وهادي اش بار اوميغا كنعرفوها هي الانرجي. دونك هي الانرجي و او شنو هي او نورمالمون او راه هي بي او كاري على دوزيام بويسك هذا سي اون بارتيكول ليبر دونك في ايت ايكال زيرو. دونك او كتساوي هادي دونك الطرف هاد الطرف هذا كيساوي هاد الطرف هادي. دونك في دو بي شنو كنقول الاستنتاج في دو بي سي اون سوليسيون. دونك هادي واحد الميثود ماتيماتيك باش نحدد واحد الاخر واش سوليسيون ولا ماشي سوليسيون بلا ما ندير الحسابات كاملين حيت حنا ديجا كنعرفوا هاد الشكل هذا كنعرفوه من لا فيزيك كلاسيك. دونك بلا ما نمشي للماط ونقلب لي سوليسيون ندير واحد ليكواسيون مثلا هذه كيتكتبوا ونحسب ونحطها. حنا ديجا كنعرفوا بان هاد لي راها سوليسيون ديال ليكواسيون ديال شرودنجر. دونك حطيناها نيشان بلا ما قلبنا على هذا الشكل. علاش؟ اوكي دونك انا بينت بانها سوليسيون وقلت لكم علاش. كما قلت لكم باش تكون سوليسيون اكسبتابل خص لو موديل او كاري ديالها كيكون كيساوي واحد العدد وهذاك العدد خص يكون فيني ما يكونش انفيني. غنحسبوها. دونك لو موديل ديال او كاري ديال هادشي هو ا او كاري. دونك الا درتي لانتيغرال موال انفيني ديال ا او كاري شنو هو لانتيغرال ديال واحد العدد فوا ديد اكس. بيان سور هاد العدد هذا يمكن له يخرج من هنا تبقى لك لانتيغرال ما بين موال انفيني بلس انفيني ديال ديد اكس. بيان سور هادي هي لانفيني. دونك ما يمكنش شنو قلت لكم هاد لا سوليسيون اي ني با اكسبتابل. يعني كنقول بان لوند بلان مونوكروماتيك ني با دو كاري سومابل. دونك ما يمكنلاش توصف ليا واحد او ما يمكنلاش تكون اون فونكسيون دوند. اوكي دونك كيما شفنا لا سوليسيون لي ساهله كاع او لا سوليسيون ساهله ديال ليكواسيون شرودنجر ما عندهاش اون رياليتي اللي هي فيزيك. اوكي نديرو نطبقو لو برانسيپ دو سوبربوزيسيون. دونك لو برانسيپ دو سوبربوزيسيون دونك كيما قلنا بان لوند بلان مونوكروماتيك est une solution de l'équation de Schrödinger dépendant du temps mais il ne peut pas décrire un état physique de la particule. Or d'après le principe de superposition toute superposition linéaire des ondes planes monochromatiques حتى هي solution. دونك باش نستدلو هادي هذه هي لو برانسيپ دو سوبربوزيسيون اللي هضرت عليه قبل. دونك كما قلت لكم عندك واحد ليكواسيون ديفيرونسيال لقيتي بان لا سوليسيون ديالها هي y1 ديال واحد ليكواسيون سوليسيون درتي واحد ولقيتي كاين جوج ديال لي سوليسيون. السوليسيون الاولى والسوليسيون الثانيه هي y2 ديال نفس ليكواسيون. دونك كما قلت لكم الا كانت ليكواسيون اللي لينيير اوتوماتيكمون يمكن لك تقول بان y اللي كتساوي مثلا الفا y1 زائد بيتا y2 حتى هي غادي تكون 100% سوليسيون ديال ليكواسيون ديالك. اوكي دونك هذه كما قلت لكم قاعده جبتها من الرياضيات افيك الفا بيتا يمكن لك تعتبرهم بالسل. اوكي كما قلت لكم دابا هنايا بينا بان لوند
لوند بلان مونوكروماتيك سيسيون سوليسيون ديال ليكواسيون ديال شرودنجر ديبوندون دو طون. متفقين؟ وقلنا هي سوليسيون ديال ليكواسيون مي ما عندهاش اون رياليتي فيزيك. باش تكون عندها رياليتي فيزيك خصني ضروري نزيد لك الكونديسيون الثانيه. الكونديسيون الاولى هي خصها تكون سوليسيون ديال ليكواسيون ديال شرودنجر. الكونديسيون الثانيه اولا الشرط الثاني خصها تكون نورماليزابل. حنا شنو بينا بالنسبه للون بلان مونوكروماتيك؟ قلنا بان سوليسيون ديال ليكواسيون شرودنجر واش نورماليزابل ولا لا؟ قلنا لا. دونك هذه ماشي اون اوند اولا ماشي اون فورم ماتيماتيك اللي يمكن لها توصف ليا لوندوماتيك. وكنعرفوا دابا الا طبقت لو برانسيپ ديال سوبربوزيسيون يعني غناخذ بزاف ديال لي بلون لي زوند بلون مونوكروماتيك. غناخذ في 1 اولا الفا في 1 زائد بيتا في 2 زائد غاما في 3. هنا ما تنساش هذا راه ريغل جينيرال. يمكن لك تاخذ حتى ايكغيك 3 كينتمي لي سوليسيون. يمكن لك تقول بان زائد غاما ايكغيك 3 حتى هي سوليسيون. اوكي دونك الا خديتي واحد لا كومبينيزون لينيير ديال توت لي زوند بلون مونوكروماتيك غاما غادي نحاول نبينو بانها نورماليزي. يعني خديتي لا سوم ديال هادشي كامل اعتبرتيه كيساوي واحد بسي. السؤال اللي غادي نطرحو من بعد واش هاد لا كومبينيزون ديال لي سوليسيون واش حتى هي الموديل ديالها واش كيكونفيرجي لانفيني، واش لانتيغرال ديال الموديل او كاري ديالها واش كيمشي لانفيني. الا كان كيمشي لانفيني غادي نقول بان لا كومبينيزون لينيير ديال هاد لي سوليسيون ني با ميمكنلوش يوصف ليا اون اون دو ماتيير. وإلا كان كيمشي لواحد العدد هذيك الساعه يمكن لي نقول بانها نورماليزي دونك يمكن له يوصف اون اون دو ماتيير. دونك نزيدو هنا شي حاجه. اوكي دونك نحاول ندير هادي. دونك الا خديتي هنايا سوبربوزيسيون ديال جوج ديال لي زون بلون مونوكروماتيك دونك هي هادي بالخضر بالاحمر. الا زدتي ليها الخضر وبالاحمر شنو كتعطيك؟ كتعطيك شي حاجه كتبان لك هنا بان شي حاجه اللي هي فيني. دونك هذه راه شي حاجه اللي هي فيني. تخيل معايا غادي نزيدو بزاف ديال لي زون بلان مونوكروماتيك. الا زدتي بزاف الا خديتي غير 3 مثلا ديال لي زون بلان مونوكروماتيك كتعطيك شي حاجه بحال هكا. هذا غادي نسميه من بعد ان باكي دوند. اوكي دونك سي زون بلان مونوكروماتيك اون دي لونغور دوند اي فريكونس تري فوازين. دونك كما كتلاحظوا هنايا انطلقت من هادو من 3 عطاتني شي حاجه بحال هكا كتشبه واحد الباكي. دونك غادي نهضروا دابا على لو باكي دوند ليبر. ما عرفتش واش نخلي الفيديو حتى اخر نشوف شي كان فيه بزاف فيه حسابات بزاف. دونك غنخلي هذا الباكي دوند الفيديو الجاي. نتلاقاو. تشاو تشاو.